Merci, merci. Merci. Au revoir. Au revoir. Avec merci. Plaisir. Merci beaucoup. مبروك الله يبارك فيك. اي نعم، انا ما فهمتش اي حاجه من الفرنساوي اللي انتوا قعدتوا برطمو ده، فريد فهميني بقى عملتوا ايه وايه النسب وكده. هم 60% واحنا 40%، بس ده قليل قوي. لا طبعا ده كويس جدا. بعدين ايش فاهمك انت؟ تعالي